السلام عليكم خوتي خواتاتي، صباحكم مبروك. مباشرة على الصفحة المتواضعة ديال خوكم دريس الودي، دريس اطلس. مرحبا بكم. اليوم غنناقشوا واحد الموضوع. الدواره كانت دايرة 3000، 4000، ولا دايرة 12000، 14000. ناقشوا هذا الموضوع هذا هو ونوعيو شوية عباد الله باش ما يبقاوش غاديين في القصور ديال القطيع والدمار ديالو. كنتصفح في مواقع التواصل الاجتماعي، كنشوف الناس، هذا كيشري، هذا كيتقاتل réserver الدواره، هذا وشكون المستفيد؟ هما دوك صحاب الشقاره الشناقه، فهمتي؟ خصهم باي طريقه يجمعوا الفلوس. الملك ديالنا محمد السادس الله ينصرو عطى واحد الامر ديال انه هو يبغى عيد الاضحى. وعلاش بغى هذا العيد هذا؟ هو باش العام الجاي والعام اللي من موراه والعام اللي من موراه نشريو الاضحية بواحد الثمن اللي هو رخيص، وتكون الوفرة، يكون داكشي متوفر، تكون الكتراحين. داز عندنا الجفاف، داز عندنا بزاف ديال الحوايج. ولكن كاين واحد النوع ديال البشر ما كيفهمش هادشي هذا. هو السنة ديال العيد، راه ما ذبحتيش العيد في ذاك النهار اللي هو فيه العيد، راه ما كاين لا عيد لا والو. تذبح بالنهار قبل ولا بيومين قبل ولا هذاك راه غش وما دايزلكش اصلا هذاك العيد. واش فهمتوا خوتي خواتاتي؟ بزاف راه كنبقى نتصفح في مواقع التواصل الاجتماعي. راه قبيلة شفت واحد الفيديو، شي 14 كاميو باغيين يدخلوا لواحد الشركة ديال الذبح ديال الاغنام، على قلتي بطوار ديال هادشي هذا. هويا طلعت واحد الروينه تما، واعوان السلطة كيتقاتلوا مع عباد الله، ورجال القوات المساعدة تا هما كيتقاتلوا مع عباد الله. باش تعرف بان هو راه باقي كاين واحد الفئه، ماشي كلشي، انا ما كنعممش، كاين واحد الفئة عندنا مكلخه، وكاين واحد الفئة كتستهدف هذيك الفئة المكلخه باش تجبد منها الفلوس ويخربوا هاد الماشية وهاد الشيء هذا. وهادو راه ما كرهوش ما يبقاش عندنا الغنم هنايا كاع في المغرب هذا هو. المهم اخوتي، انا اللي غنقول لكم تبعوا الكلام ديال سيدنا الله ينصرو، راه باغي لينا الخير وباغي الخير لهاد البلاد هادي. ما تبقاوش راه داخلين معنا حنايا هنايا واحد النوع ديال البشر كيقولوا لهم الخوانجيه. كاين اللي كينتمي للجزائر، كاين اللي كينتمي للبوليزاريو، وكاين شحال من واحد كان صحفي كنعرفوه، صحفي ماشي صحفي d'origine، كيطلع لك نتايا في شي live ولا في شي قناة ولا في كذا، كتقول هذا راه صحفي ولا ما صحفي ما والو، هذاك غير ناشط، كتلقاه ناشط فيسبوكي ولا يوتيوبر ولا كذا، وكيطلع كيبقى يقد المسارات لهذوك اللي كينتمي لهم، باش يقد لهم سميتو ديالو، باش هما يقضيو الغرض ديالهم، هما همهم الفلوس والاسهم ديالهم تكبر والرزق ديالهم يقوى وكذا وهادي، والمغرب يعاود لراسو. واش فهمتوا اخوتي؟ كاين اللي كينتمي لهاد الشيوعيين هادو الايرانيين، هاد الايران هي اللي دايرة هاد البلبلة كامل، ها هي كدعم البوليزاريو، ها هي كدعم الجزائر، ها هي كدعم فلسطين، ها هي كدعم كذا، وهي خارجه على كلشي.